تضرب الجلابية وتجيلي القصر، لو لقيتها بيضة زي ما سلمتها لك أنت كده كسبت الجايزة. الراجل قال إيه الرهان السهل ده؟ الملك ده هندي ولا إيه؟ ماشي يا مولاي نجيلك بيها بيضة، إيه المشكلة يعني؟ روّح البيت لقى مراته هتموت وتفتح الشنطة وتعرف إيه اللي فيها، بس هو مش عايز حد يلمس الجلابية، قام قال لها إن الشنطة دي فيها مانجا هندي، ويظهر بقى إن مراته كان عندها فوبيا من المانجا زي الفنان محمد ممدوح، فما قرّبتش من الشنطة. صحي الراجل من الصبح بدري، لبس الجلابية بتاعته بحذر عشان إيده ما تبصمش عليها، وخرج من بيته وطلع على موقف عبود بتاع الهند وركب أول ميكروباص، وقعد في آخر الكنبة عشان ما حدش يخبط على كتفه ويقول له خد 2 من الروبية. الست اللي كانت قاعدة جنبه كانت بردانة تقريبا فبدأت تعمل معاه نوش عشان يقفل الشباك، ومع إنه كان حران ومخنوق بس قفل لها الشباك واشترى دماغه بدل ما هي بقى تمد إيديها وتقفله بنفسها فتلمس الجلابية. وهو ماشي حذر جدًا، كان في واحد فارش فرشة كده بيبيع عليها تمر هندي، رمى بلاعة عليه وقال له: "أنت خبطت لي الفرشة ودلقت التمر." فصاحبنا ما حبش يدخّل نفسه في هرتك، قال له: "يابا أحلى مسا عليك." وادّى له قرشين تعويض وكمّل طريقه، وفضل طول الطريق يجنّب نفسه حوارات وصراعات ما كانش متخيّل أصلًا إنه ممكن يقابلها. كان هدفه الوحيد إنه يوصل قصر الملك والجلابية لسه بيضا. كسب الرهان، بس عرف قد إيه الحكاية ما كانتش سهلة، وأنت كمان أكيد متخيل دلوقتي إنها مش سهلة، لكن عارف إيه التحدي الأصعب من تحدي الجلابية البيضا ده؟ التحدي بتاعي أنا وأنت في الحياة، ولا إننا نقعد على أكبر عدد من كراسي السلطة، ولا إننا نحقق أكبر قدر من الإنجازات والمكاسب، كل ده مهم بس مش أهم حاجة صدقني. التحدي الوحيد هو إننا نوصل في آخر الرحلة عند ملك الملوك وقلوبنا بيضة زي ما استلمناها، إننا نصون العقدة اللي ربنا اتمنى عليها وما نبوظش فيها حاجة إلا من أتى الله بقلب سليم. خليك عارف إن كل تحدي خارج التحدي ده هو فخ بتنصبه لك الحياة وتوريطة بتدخلك فيها علشان تسود لك قلبك. المنصب اللي انت مستعد تدفع عمرك كله عشان توصل له، الفلوس اللي انت عايش عشان تستفها وترصها، العيال اللي فنيت حياتك ليهم، ملفات الانتقام اللي مالية أدراج عقلك، والناس اللي عايز تثبت لهم حاجات، وسباقات الخيل اللي بتجريها وتراهن فيها على نفسك